ايه ده؟ شيل الجامد. جامد ده. ايه ده؟ وات؟ ما في واحد تاني مش لوحده. فين ده؟ ايوه كده خليه يتصب شوية. يلا ايه ده؟ ده بيلف ويعمل كراوت شو. والله الله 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 الله، اهو اهو انا اهو يا ولا يا لعيب. الله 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 الله، انا والله طالع جد فيه اصلا. ايوه جبت واحدة يا عيني. زيرو زيرو، خليه ينصدم. وانتي نزلتي انا بقى شايفين ورا الشيلدات. نايس. Hello, YouTube. Action.